السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق قناة اثاث ثقه، كما عودناكم اثاث ثقه دائما كاين جديد. اليوم ان شاء الله خوتنا راح ندير ن proposer لكم les chambres لي disponibles في محل اثاث ثقه. المهم المشاهدين تاعنا يعرفوها ونزيدوا اللي ما يعرفش نعرفوا ب les chambres تاع اثاث ثقه. كما اليوم نقول لكم chambre ميكا اللي خرجت قوه، الله يبارك. هذه خدمنا منها في 4 portes و 3 portes. خاوتنا la finition عند اثاث ثقه تعرفوها، هذيكم خاوتنا حنا لما كانش la finition ما درنا والو. هذه 3 portes درنا فيها 3 portes coulissantes، راهي toujours تركيه، حاجة الله يبارك. خاوتنا côté gauche درنا فيه اربع طاجيرات، كي نقولوا اربع طاجيرات نقولوا خمس طبقات، تلفت خيرك. يلا نروحوا لل banc تاعها. ال banc تاعها اللي خص simple banc، l'encadrement تاعو كاع bois hêtre، les tables de nuit كذا ومثليه. درنا فيهم قاعة زجاجيه بال noir فيها deux tiroirs ثانيك مرفودين على الارض، وتشوفي la garde-robe ولا table de nuit ولا coiffeuse ولا les lits، خدمة وحده. خاوتنا نروحوا la coiffeuse تاعها ثانيك style كومودا، ثاني خرجت الله يبارك، la finition وحده. خاوتنا ان شاء الله هذه ميكا تكون نالت الاعجاب، والسعر تاعها يبقى هو هو 16,800، فيه النقل والتركيب على 58 ولاية. خاوتنا نروحو deuxième chambre ثاني. خاوتنا نروحو la chambre la rose. هذه la chambre la rose ليس عليها طلبيات وخدمناها pied tomate من تحت ثانيك مرفوده على الارض، درنا فيها 3 portes coulissantes. La finition خاوتنا تعرفوها عن اثاث ثقه، شوفوا معنا على المباشر. هذه درنا لها les motifs بال doré وسميناها روزا. خاوتنا toujours la garde-robe تاعها فيها 3 portes coulissantes. خاوتنا حاجة الله يبارك. هنا côté gauche درنا فيه 3 étagères، 3 étagères بلي تاع خاوتنا تلفت خيرك. يلا فيها اربع طبقات، واحد زوج ثلاثة اربعة، تلفت خيرك. يلا خاوتنا toujours راهي تركيه. نروحوا les lits تاعها، les lits تاعها اللي خرج تحفة. خاوتنا toujours درنا له motif ثانيك على حساب la garde-robe، يخرج متلاصق مع la garde-robe ولا coiffeuse. Anti-tache تاعو premier choix، حاجة شابه، الخدمة خاوتنا متقونه الله يبارك. شوفوا خاوتنا على المباشر les tables de nuit تاعها درنا لهم قاعة زجاجيه في البرونز، درنا فيه deux tiroirs و toujours رايه تركيه. Les motifs هادو يخرجوا متلاصقين مع la garde-robe ولا la coiffeuse ولا les lits، خدمة وحده. خاوتنا ولا la coiffeuse تاعها اللي خرجت تحفة الله يبارك. شوفوا خاوتنا على المباشر و toujours قاعة زجاجيه في البرونز تخرج متلاصقه مع les tables de nuit ومرفود على الارض. درنا فيها 3 tiroirs، هايكم خاوتنا واحد زوج واحد كبير هنايا الله يبارك. Toujours هنا رايه تركيه خاوتنا، هايليكم. هذه la rose نالت الاعجاب للجميع، والسعر تاعها درناه ب 13,800، فيها النقل والتركيب على 58 ولاية. خاوتنا ونزيدو نروحو la chambre روبيستا اللي خدمناها لكم في ال quatre portes، بعد ما كانت ال trois portes تاعها زدنا modifi ناها وخدمناها في ال quatre portes ثاني خرجت قوة الله يبارك. La finition تعرفوا هذه و toujours bois rouge، حاجة شابه bien finie، خدمة متقونه الله يبارك. خاوتنا هذه درنا لها quatre portes، هاي لكم خاوتنا درنا فيها 3 séparations plus deux côtés خمسة. هنا قسمناها درنا garde-robe pour homme و garde-robe pour femme. الزاج تاعها هنا ب l'incision، حاجة شابه dure، حاجة من نوع الرفيع. خاوتنا la finition هاي ليكم. La garde-robe تاعها اللي درنا فيها 2 متر 40، درنا فيها deux supports. وخاوتنا واش نقول لكم، البوك تاعها اللي خرج ثاني تحفة الله يبارك. هنا خدمناه بسكاي ثاني حاجة شابه. Les tables de nuit تاعها درناهم قاعة زجاجيه في ال noir، وال banc تاعها toujours في 1 متر 60 على 1 متر 90. Le petit dossier تاعها كذا مثل خاوتنا، هاوليك l'encadrement كاع bois. وهنا خدمناه بسكاي مرفود على الارض للتسياق، حاجة الله يبارك خرج تحفة الله يبارك. خاوتنا و la coiffeuse تاعها، la coiffeuse تاعها بزاف شابه. خاوتنا خدمناها L، درنا فيها 4 tiroirs plus coffre maquillage. خاوتنا هاوليكم خرجت الله يبارك. خاوتنا هذه صارت عليها طلبيات بزاف روبيستا، بعد ما كانت في 3 portes اليوم حضرناها لكم في 4 portes، والسعر تاعها اللي درناها في 3 portes. بقى في ال quatre portes هو هو خاوتنا، السعر تاعها يبقى ب 14 800، فيه النقل والتركيب على 58 ولاية خاوتنا. ان شاء الله هذه القصة ثاني تكون نالت الاعجاب، وان شاء الله تجونا للمحل، واللي عجبته في الفيديو يتصل بنا وحنا في الخدمة خاوتنا. نزيدو لكم موديل واحد اخر خاوتنا، واش نقول لكم، نزيدو لكم la chambre داما اللي خرجت قوه، الله يبارك، اي معروفة عندنا على الاثاث ثقه. la finition خاوتنا خرجت الله يبارك، وجميع اللي جانا للمحل قال تبارك الله. خاوتنا هذه سميناها داما، درنا فيها trois portes coulissantes، toujours رايه تركيه، حاجة شابه الله يبارك عليكم خاوتنا. الداخل درنا فيها اربع les étagères، كي نقولوا اربع les étagères نقولوا خمس طبقات. تلفت خيرك يلا، واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، تلفت خيرك يلا خاوتنا. هنا خدمناها بال multipli، هنا كذا مثل خاوتنا ثاني bois dur، حاجة شابة الله يبارك. واش نقول لكم، انا شد مش واش نقول لكم، نالت الاعجاب بزاف للجميع. على كل حال خاوتنا، وان شاء الله انتم تكون نالت الاعجاب تاعكم. نزيدو نروحو le lit تاعها دخل simple banc، فهمتي، dossier، le cadrement تاعها كاع bois hêtre. نروحو le grand dossier تاعها كذا مثل خاوتنا، le cadrement تاعو كاع bois hêtre، finition وحده خاوتنا. واش تشوف في la garde-robe ولا تشوف في les lits ولا table de nuit ولا coiffeuse، خدمة واحده. هنا خدمناها بال anti-tache، anti-tache هذا premier choix، حاجة شابه، هذا بال lingette تمسح، خدمة متقونه الله يبارك عليكم خاوتنا. les tables de nuit تاعها كذا مثل، درنا لها قاعة زجاجيه هنا في ال noir، هنا درنا لها deux tiroirs، toujours رايه تركيه، حاجة شابه خاوتنا عليكم. Le cadrement هنا كاع bois hêtre، les pieds bois hêtre، la finition هذه حاجة تعرفوها اساسية خاوتنا. نزيدو نروحو la coiffeuse تاعها، la coiffeuse تاعها اللي درنا فيها trois tiroirs ثانيك، le cadrement تاعو كاع bois hêtre. هنا درنا لها tiroir ثانيك، toujours رايه تركيه. Les poignées تاعنا ها ليكم خاوتنا، خدمناهم بال bois، خرجت ثانيك الله يبارك. هذه الضمة خاوتنا، الضمة هذه اللي درنا لها السعر تاعها ب 16 800، فيها النقل والتركيب على 58 ولاية خاوتنا. خاوتنا نروحوا لل trône هذه اللي معروفة عند اثاث ثقه، هذه مصنع اثاث ثقة 100% خاوتنا. هذه اللي درنا فيها deux portes ouvrantes و deux portes coulissantes خاوتنا، toujours رايه تركيه. La finition هذه حاجة احنا معروفين بها. على كل حال واش تشوف la finition من برا تشوفها من داخل خاوتنا. هنا درنا فيها double bas، كي نقولوا double bas هنا درنا فيها deux tiroirs خاوتنا. هايكم خاوتنا، toujours رايه تركيه. هنا درناها بال LED، côté gauche، côté droite، كيما نقولوا حنا درنا فيها double bas plus le haut. خاوتنا هذه la garde-robe اللي معروفة عندنا. على كل حال هذه من صنع اثاث ثقة 100%. شوفوا خاوتنا نشرح لكم، هنا درنا فيها trois chapeaux، كي نقولوا trois chapeaux في la garde-robe تروح les lits تاعها كذا ومثل خاوتنا. Les tables de nuit تاعها مخدومين بال LED bleu على حسب la garde-robe، ال motif في ال doré يخرج متلاصق مع la garde-robe ويخرج متلاصق مع la coiffeuse ويخرج متلاصق مع les tables de nuit خاوتنا. هايلكم خاوتنا، هذه خرجت ثاني تحفة الله يبارك، هذه معروفة عندنا. على كل حال واش نقول لكم خاوتنا، هذه نالت الاعجاب للجميع ان شاء الله. خاوتنا واش نقول لكم، نعاودو نروحو للبوك تاعها، البوك تاعها اللي درنا فيه trois chapeaux، هنا خدمناه بال anti-tache، حاجة شابه. درنا ال motif ثاني يتلاصق مع la garde-robe ومع les tables de nuit ومع la coiffeuse، يخرج design واحد خاوتنا. والبوك تاعها يخرج capitonné les quatre côtés anti-tache خاوتنا. عليكم هنا درنا le pied على جهة السياق هنا باش تكون المرأة الجزائرية كاع ما تغبش مع اثاث ثقة ان شاء الله. خاوتنا نزيدو نروحو la coiffeuse تاعها، la coifferse تاعها كذا ومثليه، خرجت ثانيك c'est commode، درنا فيها trois tiroirs. هنا شعل بال LED bleu على حساب les tables de nuit و la garde-robe، ال motif يخرج toujours متلاصق مع les lits ويخرج متلاصق مع la garde-robe، يخرج design واحد خاوتنا. اثاث ثقة دات لها السعر تاعها هذه ب 14 800، فيها النقل والتركيب على 58 ولاية خاوتنا. خاوتنا اي حاجة تعجبكم في les chambres لا موفرين عند اثاث ثقه، انت اتصل وحنا في الخدمة ان شاء الله خاوتنا. وش نقول لكم خاوتنا؟ اي chambre تعجبكم في محل اثاث ثقه، انتم راسلونا في الخاص تاعنا خاوتنا. واش نقول لكم، ان شاء الله واش وريناكم les produits يكونوا نالوا الاعجاب. وحنا اثاث ثقة من كبير لصغير راهي في خدمتكم. انت اتصل بينا وحنا ان شاء الله la chambre هذه تكون عندك في دارك وان شاء الله. واش عندنا جديد ان شاء الله في قناتكم المحبوبه، قناة الجزائريين، قناة الجماهير. خاوتنا انتوما اتصلوا بينا وحنا ان شاء الله نكونوا على حسن الظن تاعكم كما عودتكم اثاث ثقة دائما بجديد ودائما. واش نقول لكم، ان شاء الله نكونوا نال الاعجاب للجميع ان شاء الله. خاوتنا واش نقول لكم، بعد الكلام كاين السلام.